لغاية ما دخلت أوضة متعرشة ومقفولة، وأول ما دخلت لقيته قام قافل عليا الباب. قلت له أنت مجنون، أنا ما ينفعش جوزي مستنيني، هو أنا غلطانة إن أنا طلعت معاك عشان أملت لك يا رماني؟ رماني، القميص هنا ولا مش هنا؟ قال لي بصراحة بقى كده القميص موجود معايا، ولما شفته أنا اتجننت وعايزة أشوفه عليك. قلت له يا روماني مش هينفع اللي أنت بتعمله ده، سيبنا مشي علشان خاطر أي نعم أنا جيت لك برجليا ومحدش هيدينك بحاجة، وأنا اللي جيت لك وكمان طلعت معاك فوق السطح، بس منه لله جوزي السابق اللي خلاني أجيلك. هو لو كان عنده دم وعنده نخوة كان هو اللي جالك وخد منك القميص. سيبنا مشي. يا فرحة ما تمت أخدها الغراب وطار. قصتنا النهاردة من نوع غريب شوية، أنا والغراب مع جاري. على فكرة الغراب ده مش إنسان بشري ولا شخص عادي ماشي على الأرض. الغراب ده اللي هو الطير اللي طاير في السما ده. طب هقول لك على حاجة علشان أقرب لك الدنيا وأقرب لك المسائل وأعرفك الغراب ده هو إيه. بص على الشاشة كده هتلاقي صورة الغراب اللي أنا بكلمك عليه. أيوة، هو ده الغراب اللي أنا بكلمك عليه. أنت مجنونة يا منى؟ أنت جاية تاكلي بعقلنا حلاوة ولا أنت جاية تلعبي بعقولنا؟ والله هي دي القصة بتاعت صوفيا اللي هي بطلتها واللي هنحكيها على لسانها. يا بنت انت ازاي مجنونة كده؟ هو في غراب ممكن يعمل حاجة مع بني آدمة بشرية عادي؟ وبعدين ده طير عنده، ما عندوش اللي زي عنده البني آدم يعني. يا جماعة قصة الغراب ديت، ما أنا قلت لك في البداية، قصة غريبة عجيبة. الغراب ده ما عملش حاجة مع صوفيا، ما هو بالعقل كده هو غراب ايه اللي هيعمل مع بني آدمة مثلا؟ إنما جارها هو اللي عمل مع صوفيا، والسبب الغراب. ويا فرحة ما تمت أخدها الغراب وطار. تعالوا معرفكم على قصة صوفيا اللي سنها 36 سنة. وصوفيا ديت هي بطلة القصة. جارها اسمه روماني، عنده 28 سنة، راجل كده لسه ما اتجوزش، خاطب يعني، بس زي ما تقولوا بيموت في حاجة اسمها الحريم والنسوين وأي حاجة ماشية على الأرض. يعني زي المثل ما بيقولوا كده، انت جاي في أي حاجة حية. زي الشيخ عرابي لما كان في فيلم توشكا وكان بيقول له هو انت جاي في أي حاجة حية يا توشكا؟ قالوا ليه هو أنا جيت يمتك؟ فهو ده روماني، مبدأ توشكا ده جاي في أي حاجة حية. رجالة ماشي، حريم ماشي، حيوانات ماشي، يخرب بيته مش عاتق. جوز البطلة بتاعت القصة اسمه إيفان، مش عارف أنا قلت الاسم صح. إيفان سنه 40 سنة. الراجل ده قصته قصة وده هي في القصة ديت. الراجل ده ما بيغيرش على أهل بيته بنسبة 0% حتى. صوفيا بتقول جوزي أنا لما جوزته جواز صالونات، بس ما كنتش متوقعة إن ما عندوش أي غيرة عليا خالص. ما عندوش أي مبدأ إن أنا مثلا ماشية عريانة في الشارع والناس تعكسني عادي، إن أنا مثلا لابسة لبس ضيق عادي، لبست لبس واسع عادي، واحد قاعد معايا في الشقة وهو موجود عادي. أنا ما كنتش متوقعة إن أنا متجوزة واحد بالطريقة ديت، وهو السبب الأول والأخير بعد الغراب اللي خلى الروماني ده يجي لي البيت. وجوزي عارف. لخبطتنا يا منى، وغراب وجارك وجوزك، احنا مش فاهمين حاجة من القصة. حابة اقول لك بس ان عشان تفهم القصة ديت محتاجاك تصبر معايا للنهاية، لان احداث القصة في البداية بتبان لك ان هي متلخبطة، فعلشان كده انت بتقول انا مش فاهم حاجة وبتقوم قافل القصة. انما انت لو سمعت القصة من البداية للنهاية هتعرف احداث القصة والمشاهد بتاعت القصة بالترتيب. قصة حقيقية واقعية بتحكي لنا بطلتها النهاردة،
والغراب السبب. أنا منى سامي، بحكي قصص اجتماعية. لو أنت داخل جديد يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. أما بالفعل لو أنت من العائلة بتاعتنا ومشترك في القناة، والله ما هتخسر حاجة إلا لما تعمل لايك للفيديو ده. منى حبيبتك طالبة منك لايك، لايك يا بخيل. ما تخلصي بقى يا منى، بطلش حتى لايكات. خلاص يا عم ما تزقش كده، بالراحة عليا شوية. أختك غلبانة وبقت تحكي لك قصة من أغرب القصص اللي جات لها على قناة التليجرام من واحدة اسمها صوفيا. من اسمها بس كده نتهبلت. ايه يا منى، هو انت جاية مع الحريم ماشي مع الرجالة ماشي؟ هو أنا كنت جيت يمك؟ قليل الأدب. خلينا أحكي لك قصة بسيطة كده قبل ما نخش في قصة صوفيا. والقصة الصغيرة قوي ديت بتاعت الراجل الفلاح اللي زرع بنجر ده مرتبطة بقصة صوفيا 100%. علشان بس القصة بتاعت الراجل بتاع البنجر ده هي هتبين لك السبب ليه الغراب جه لصوفيا عندها البيت، واشمعنى بيت صوفيا بالذات اللي جه عنده الغراب علشان ياخد قميص النوم بتاع صوفيا ده. يا حزن الحزن، هو في قميص نوم؟ ما قلت لك أحداث القصة مش هتفهمها إلا لما تسمع القصة من كلها على بعضها. راجل فلاح زي حالاتي كده بيزرع بنجر. طبعا البنجر اللي مش عارف بيتزرع في الأرض ويروح مصنع السكر علشان يتحول لسكر، وحضرتك تعمله في الشاي، تعمله في الحلويات والكلام من ده. ايه المقابل بقى اللي الفلاح ده بياخد قصاده خدمته في البنجر؟ بيروح بعدها ب3-4 أيام حاجة اسمها القبض، وده المقابل اللي هو بياخده قصاد فلاحة البنجر. يقوم عمة الفلاح ده لابس الجلابية الحلوة ولابس السداري ورايح يقبض فلوس. ويحط الفلوس فين؟ في كيسة. الفلوس ان هي اللي قبضها من المصنع السكر. وهو جاي من على الأرض بتاعته كده كانت ظهر جدا. قالك بدل ما أروح وأرجع تاني العصر أنا هحش للبهايم شوية برسيم ما أكلهم وأغديهم. البهايم دي اللي مش عارف وللصورة بس عشان تهرب، اللي هي المواشي، اللي هي الجاموسة والعجل والبقر والغنم والحاجات دي. فالراجل قالك أنا هخلع السداري نهوت على الجسر، وهخلع الجلابية وهنزل أحش له. فالراجل بيحش وبيبص وراه كده، لقى الغراب خد الكيس من السداري اللي فيه الفلوس وطار. الغراب مفكر ان الكيس ده فيه اكل، والراجل هيتحبل على الفلوس اللي هو زرعته وشقاه، والغراب خدها وطار. فضل يجري ورا الغراب يجري ورا الغراب. الراجل ما طالش الا غراب منهم وقتله وموته من ضيقته ومن فرسته. ما هو تعبه وشقاه، خدوا الغراب وطار. طب يا منى هي مالها ومال قصة صوفيا؟ ما أنا بس بحكي لك ديت علشان خاطر لما نخش في قصة صوفيا تعرف ليه الغراب راح عند صوفيا بالتحديد. المهم لما الراجل راح البيت وفي ايده الغراب اللي ميت ده، مراته بتقول له فين الفلوس يا راجل؟ فين الفلوس اللي انت قبضتها من المصنع؟ عايزين بقى نشتري وعايزين نسدد الدكان وعايزين نسدد جيراننا وعايزين نسدد الناس اللي فوقنا والناس اللي تحتنا. ما هو دايما الفلاح مننا يعني زي حالاتي كده كمنى. أنا فلاحة وعايشة في الأرياف وعارفة الحاجات دي كويس. آه بنبقى مثلا بنجيب حاجات من الدكان على الحساب. لما الزرعة تطلع نروح نجيب هدوم مثلا من أي تاجر ملابس. لما الزرعة تطلع لا أي حاجة. لما الزرعة تطلع فالولية طبعا الناس مستنية فين الفلوس يا راجل؟ والله يا حاجة الفلوس خدها الغراب وطار. مراته فكرت تضحك، قال لها وما خدتش من الزرعة كلها الا موت الغراب ده؟ ده مجنون، حصل كذا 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 كذا. قامت لطمة على وشها. يا فرحة ما تمت خدها الغراب وطار، يا فرحة ما تم. الراجل بقى ياخد الغراب ويروح يحطه في قلب الأرض. ايه اللي بيحصل بقى لما انت بتموت غراب وتحطه في قلب الأرض؟ الغربان بتتلم حوالين الغراب ده. الطير الغراب ده عزيز شوية يعني بيحب اللي منه.
عايز ياخد الغراب اللي ميت ده عشان يروح يدفنه. طبعا الغربان كتير قوي، وكل اللي همهم ان هم ياخدوا الغراب ده، ياكلوا بقى من الارض اللي حوالين الغراب اللي ميت، ياخدوا اي حاجة ويمشوا زي الفلوس اللي خدها وكده. طبعا احنا عرفنا كده الغربان بتتلم ليه. نرجع بقى لقصة صوفيا علشان نربط الأحداث ببعضها ونشوف المشاهد. إيه اللي خلى روماني يوصل لصوفيا البيت وجوزها كان عارف وعلى علم، والأمور عنده إيزي ميزي فيزي، الأمور تمام. صوفيا بتقول أنا كان جوزي على قد ما كانش بيغير عليا، بس كان مدلعني ومهنيني، يعني زي مبدأ اللي بيقول كده أنا أنت ليا وللجميع، يعني أنت بتاعتي ولأي حد عايزك عادي، واللي أنت عايزاه على قد احترامك خدي لك. يعني بمعنى أصح في مبدأ كده بيقولك إيه، أنت لو جبت كيس خيار، وده مبدأ ناس يعني أنا عارفاهم كويس، زمايلي وأصحابي وعارفاهم قوي. أنت جبت كيس خيار، خيارة وقعت غسلتها، خيارة وقعت غسلتها وحطيتها في وسط الخيار، أثرت على الباقي؟ لا. أهو أنا جوزي كان مبدأه كده، الأمور عنده يعني أنا ليه وللجميع، مادام انت معايا خلاص أنا مش محتاجة إلا انت. واتجوزت جوزي ده أصلا في البداية جواز صالونات، واللي فهمته بعدها إن هو الأمور عنده ايزي ميزي. لغاية ما في يوم من الأيام لقيته داخل عليا وفرحان قوي، وجايب إزازة بيرة وإزازة خمرة وكيسة سمرة كده باين عليها إن هي غالية ودافع فيها فلوس كتير قوي. فبقول له ايه ده يا راجل؟ قال لي اللي في الكيسة ده انا موصى عليه بقالي يجي شهر. قلت له ياه، طب ديت وعرفناه شوتكة اللي هي الخمرة يعني، انما الكيسة ديت انا مش عارفاه. قال لي ده بيفتحها كده وشوفي ايه رأيك. فتحت الكيسة لقيته جايب لي قميص نوم احمر مكتوب عليه صوفيا وايفان والحب الوحيد. وطبعا لا حب واحد ولا حاجة، ده راجل كل همه غريزته وبس، ما يعرفش حاجة تانية. قال لي بقى الخمرة ديت الليلة دي علشان السهرة صباحي الليلة دي، والقميص ده كان دلع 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 يعني، وتظبط لنا القعدة كده، يعني عايزك تروق على جوزك وتروقي الدنيا كده. قلت له ماشي. المهم فعلا الليلة جت وشربنا وسكرنا وظبطنا الدنيا، وزي ما قلت لكم هو ما كانش مقصر معايا في العلاقة الزوجية خالص، بس كانت مشكلته الوحيدة ان انا ليه وللجميع، اي حد كان ممكن يعمل معايا اي حاجة عادي، ده لو انا سايبة نفسي وواحدة كده يعني. بس انا ما كنتش كده خالص كصوفي، انا واحدة اي نعم، آه عندي المميزات والمؤهلات ان اقع الشنب يجي تحت رجلي ويقول لي شبيك لبيك، بس انا ما بحبش كده. وحتى انا كنت واحدة بصلي وكده يعني، كنت بروح المكان بتاعنا بصلي فيه، وما كنتش حابة ان انا اتجه للشبهات والحاجات ديت، إلا إذا جوزي كان زارع شوية غلة في قلب الأرض. طبعا لما حصد الغلة حطها فوق السطح عندنا، ما حطهاش في الجورن عشان احنا كنا في الأرياف وكده، والغلة ممكن عصفور يجي بتاع نطلع نهش اهو. لغاية ما جوزي طلع في يوم من الأيام لقى الغراب بياكل في الغلة بتاعته ديت، بعد ما الليلة بتاعت القميص، وحط تحت كلمة القميص ديت والليلة ديت 1000 خط علشان هنحتاجها قدام شوية. هش نهوت هش نهوت الغراب مش عايز يمشي، هش نهوت الغراب قاعد على الغلة مش عايز يمشي. أنا قاعدة على السلم كده وشايفة المنظر وشايفة إيفان وهو راح يموت الغراب علشان يضربه. والغراب زي ما يكون متثبت وكان جعان وعمال ياكل، ومش قلت له يا عم سيبه ياكل وكده كده الغراب هيمشي؟ قال لي لا ده الغراب ده بيجح شكله كده بيجح، وقام جايب العصاية وقام ضربه على دماغه مموت الغراب. موتته ليه؟ قال لي بصي كده في السما، بصيت قال لي بقى الغراب ده لما يتعلق هنا الغربان دي كلها هتمشي،
ما هو ما سمعش قصة الفلاح بتاعة البنجر إن الغربان لما تتلم على غراب ميت ما بيسيبوش المكان إلا لما يخربوه. المهم أنا ما أعرفش الحوار ده، يعني إن الغراب لما بيموت وقرايبه بيجوا بيخربوا الدنيا حواليه. هو مفكر بقى لما يعلقوا كده على الغلة ما عادش ولا عصفورة ولا غلة ولا غراب هيجي يمة الغلة. عدى يوم، تاني يوم لقينا صوت الربان فوق السطح رهيب قوي وكتير. يا إيفان، يا إيفان، أنا شايفة ربان كتير قوي فوق السطح. أنت بتهزري؟ ده في غراب ميت، إزاي قربوا؟ هم مش عارفين إن المنطقة دي خطر عليهم؟ فطلعت فوق سطحي كده لقيت الغربان فوق الغلة بتاعتنا بتاكل في الغلة بطريقة فظيعة. الحق يا إيفان، الغربان كانت الغلة. إيفان طلع ورا البتاع، ورا الغربان، فضل يضرب بالبتاع اللي هي اللي عامله زي الكربون ديت ويفرقع ويضرب وش نوت. المهم ايه، الغربان ديت ما مشيتش الا لما حل الغراب الميت ورماها لهم على الارض، خدوه ومشوا. طلعت بقى اغسل في يوم من الايام، وكان منهم القميص اللي هو ايفان كان جايبهولي، القميص اللي كان جايبه مع الخمرة بتاعت الليلة الاولانية ديت. هو ده اليوم الوحيد اللي كنت انا لبسته فيه، ومن يومها انا اصلا ما غسلتوش لان عادي احنا والامور عادي، يعني غسلته ما غسلتوش. بس انا قلت خط يا بت، ده بقاله فتره مركون وما عملناش حاجه بعدها بقالنا فتره. خلي بالكم جوزي مش حارمني من حاجه، بس جوزي السبب اللي خلى جاري يجيلي. ازاي؟ اصبروا وانا هحكي لكم. فطلعت انشر وشويه كده لقيت الجربان اللي كانت ملمومه جايه فوق السطح تاني، وعمال ابص كده قلت يخرب بيكم، هو انتوا مش ناويين تسيبونا السنه دي ولا ايه؟ ده انتوا خربتوا بيتنا من الغله وخدتوا الغله بتاعتنا ومشيتوا وادينا لكم عيالكم اللي ماتت عندنا، عايزين ايه تاني؟ فلقيت نفسي بتكلم ناسي كنت تهبله بتتكلمي غير بنت. لقيت الغراب اللي يتقل بخته نازل على الهدوم بتاعتي. فاكرين انت الراجل اللي هو بتاع البنجر ان الغراب خد الفلوس وطار؟ اهو نفس الحكايه. الغراب كان مفكر قاموس النوم تاعك، نزل قام حابش القميص وقام واخده يجري طير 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 طير. ايش نهوت، الحقني يا ايفان، الحقني يا ايفان. ايفان طلع ايه يا صوفيا؟ الغراب خد القميص وطار. قال لي يا حزن الحزن، ده القميص ده ما شفتوش الا مره واحده وغالي قوي. عمال ابص على الغراب شمال يمين لقيت الغراب حاطط القميص فوق السطح بتاع روماني جارنا. روح يا ايفان بقى قول له روماني كويس ان الغراب سابه هناك، قول له روماني هات القميص. لا يا صوفيا روحي انت. قلت له انت مجنون، انت عارف ان روماني اهله مش هناك اليومين دول في المصيف، وانا ما ينفعش ان انا اروح هناك، وانت عارف ان جمالي مثير وكده ومش هينفع ان انا اروح لواحد زي ده بتاع حريم وممسوك قبل كده 3-4 مرات، ان كان مع رجاله ولا ان كان مع حريم. قال لي يا بت ما تتلم، هو عمره هيبصلك، انت واحده متجوزه، وبعدين ده انا اشتكيه قلت له يا ايفان مش هينفع ان انا اروح لجارنا اروح اجيب القميص واقول له انا عايزه كمان قميص نوم، ما تروح يا راجل خلي عندك دم. قال لي يوه مانيش رايح. بصراحه انا الدم غلى قوي في جسمي، وخدت بعض ورحت عند روماني. يا روماني يا روماني، قال لي مدام صوفيا اتفضلي. قلت له يا اخويا لا جايلك ولا جالي، انا في حاجه فوق السطح عندكم انا عايزاها. السطح ده عباره عن هو بيت مبني كده بس مش مظبوط. قال لي اتفضلي اطلعي خديه. قلت له لا يا اخويا انا عارفه ان اهلك مش هنا ومش هينفع ان انا اطلع عشان اهل البلد ما حدش يتكلم ولا حاجه. طيب ماشي هطلع اشوف لك اهو. ايه اللي فوق؟ قلت له والله ده قميص نو. قال لي طيب ماشي 5 دقايق بالظبط وهجيبه لك واجي. طلع ونزل ما جابش حاجه. فين يا رمان القميص؟ لا انا ما لقيتش حاجه. يا ابني فين القميص؟ انا شايفه الغراب حاطه فوق بيتكم. فين القميص؟ تعالي كده حتى دوري معايا. قلت له يلا. طلعت فوق السطح علشان اروح ادور على القميص. الواد روماني كل فكرته ان يدخلني اوض بعيدة ان هي ما تطلش على الشارع، علشان خاطر لو حصل اي حاجة ما يطلعش صوت ولا حد معدي من الشارع
محدش يسمعنا وكده. طب بس تعالي الأوضة ديت، طب بس تعالوا الأوضة ديت. لغاية ما دخلت أوضة متعرشة ومقفولة، وأول ما دخلت لقيت وقام قافل عليا الباب. قلت له أنت مجنون، أنا ما ينفعش جوزي مستنيني، هو أنا غلطانة إن أنا طلعت معاك عشان أملت لك يا رماني؟ رماني القميص هنا ولا مش هنا؟ قال لي بصراحة بقى كده القميص موجود معايا، ولما شفته أنا اتجننت وعايزة أشوفه عليك. قلت له يا روماني مش هينفع اللي أنت بتعمله ده، سيبنا مشي علشان خاطر أي نعم أنا جيت لك برجليا ومحدش هيدينك بحاجة، وأنا اللي جيت لك وكمان طلعت معاك فوق السطح، بس منه لله جوزي السابق اللي خلانا أجيلك. هو لو كان عنده دم وعنده نخوة كان هو اللي جالك وخد منك القميص. سيبنا مشي. لا ما انتش ماشية، لا ما انتش ماشية. كان في ريح مني خشب، قمت ماسكة الخشبة كده وقلت له والله لو جيت يمتي لمسكك في رقبتك ضربك بيها، انت هتقدر تعملي حاجة؟ وقلت هو محجم عليا، وقمت انا زقاه، قام الباب مفتوح، نزلت جاري وروحت على البيت بتاعنا. بس الواد روماني كان لسه في دماغي، والفرخدة اللي كان بيعملها فيا، وبدأ بقى يمسك حاجات كده يعني الحاجات دي لسه معلمة، والقراصات لأن كان بيمسك بغشم وكان القراصات دي باينة قوي. فلما دخلت أخد شاور وببص كده لقيت المكان تعليم إيديه باين. قلت يا فبي ده انت غبي عيل حمار، لأن أنا بشرتي يا جماعة من النوع الحساسة اللي هي البيضة. فالمهم عدى يوم، الحوار ده اتنسى شهر شهرين، لقيت إيفان جوزي بيضرب عليا. يا صوفيا، قلت له ايه يا ايه يا ايفان؟ قال لي الولا روماني جايلك البيت دلوقتي. قلت له جاي لي ليه الحيوان ده؟ قال لي يا بنت مالك بتشتمي الراجل كده، هو يعمل معاك حاجه؟ طبعا انا ما قلتش لجوزي على اللي حصل لما كنت رايح اخد منه القميص، هو يعمل معاك حاجه؟ قلت له لا ده عيل حيوان وقذر، انت ما انتش عارف هو عامل ايه في جارتهم بتاعت اول امبارح، وما انتش عارف هم كانوا زنقونه مع الحيوانه اللي عندهم ديت. ده الواد ده ما بيخليش حاجه، جاي لي البيت ازاي وانت عارف ان مفيش حد عندي في البيت؟ انا عايزه اقول له يرجع، مش عايزه حاجه. قال لي يا بنت الراجل جايب القميص بنفسه ويبرك لغايه البيت، لان بيقول ان هو لقاه وهو كان بيعرف الحيوان فوق السطح. لا ما يجيش، لا يجي، انا بقول لك يجي ويعملوا له شيء كمان. هو الراجل ده مش ماشي لما ياخد الواجب بتاعه. يا روماني يا فاني افهم، مش هينفع روماني ده يجي لي البيت، وبعدين ده بتعالى معاه. لا انا مش جاي. قلت له بقى في على بالي ده انت اللي محتاج بقى ان روماني ده يعمل معايا حاجه، علشان انت بقالك شهر ما عملتش معايا حاجه، فانت كده كده عايز بقى روماني ده يعمل حاجه معايا. ماشي خلاص يا روما، خلاص يا ايفان ابعته. ودخلت لبست عباية هياه وظبطت الدنيا وخدت شاور على ام روماني كده. ايه يا معدول، جاي عايز ايه؟ جاي اديك القميص واعتذر. تعتذر عن ايه؟ اعتذر على ما وضر مني المرة اللي فاتت، واللي حصل مني المرة اللي فاتت ده كان غصب عني. على العموم انا ماشي. قلت له لا تمشي ازاي بقى؟ طب جوزي نفسه قال خش علشان اعمل لك الشاي، وقال ان انت ما تمشيش الا لما تشرب الشاي. قال لي ما انا مش هينفع اخش معاكي بجمالك بدلالك بحلاوتك بريحتك الحلوه ديت، اخش لك ازاي؟ قلت له يا واد خش، كده كده جوزي عارف. خش. ودخلت رومان. قلت له اللي انت عملته المره اللي فاتت ده انا كنت متضايقه منه قوي، ده انا لما جيت اخد شاور لقيت علامات ايدك باينه على وشي، ينفع اللي انت عملته ده؟ قال لي بصراحه هو انا لما الغراب جاب القميص ورماه عليا وانا فوق السطح، لما شفته ولقيت اسم صوفيا وإيفان عليه عرفت ان هو بتاعك. وبصراحة كمان انا ما كنتش متوقع ان انا وانتي هنكون في مكان واحد وفي نفس الساعة اللي الغراب حدف القميص عليا فيه. يا بكاش، وانت يعني خلاص تتغشم بالطريقة ديت؟ هي في واحدة في الدنيا تيجي بالطريقة ديت؟ عمرها ما تيجي، وحتى لو جت عمرها ما يكون لها متعة. طب انت تشرب شاي بقى ولا ايه؟
قال لي بصراحة لو في عندك حاجة غير الشاي. قلت له في. قال لي في ايه؟ قلت له في فوتيكا وفي كونياك وفي خمرة عالية كمان، خلطة كده جوزي جايبها. قال لي انا عايز كوباية فوتيكا. قلت له عايز ايه؟ قال لي كوباية فوتيكا، كاس فوتيكا. رحت جبت كاسين وشربنا. وقال لي خلاص بقى انا ماشي كده، خدت الواجب وماشي. وقلت له يا سلام، يا بقى كنت عندك مش هتسيبني والمرة دي. قال لي انا عايز ايه؟ قلت له يعني الغراب جاب لك القميص وانا جوزي جابك عندي، ايه بقى؟ قلت له ايه؟ قال لي ايه؟ قلت له ايه؟ وشويه شويه كده قمت شاده من ايديه وقلت له ما انتش طالع من هنا، اللي انت عملته عندي في بيتك انا هعمله معاك هنا. لا يا ست ده انتوا عايزين تلبسوني نصيبه. قلت له نصيبه ايه بقى يا حيوان انت ما تفهم، جوزي في الغيط ومفيش حد هنا. وقمت واخداه جوه، وحصل اللي حصل بينه وبين روماني ده. الغريب ان الواد ده كان محترم معايا قوي، معرفش ليه، ما هو دايما كده المرغوب معرفش ايه، ما دايما ما يعني الحاجة اللي متدارية دايما الناس عايزاها، ولما تكون الحاجة عافية بتبقى يعني مشعشعة شوية. مش فاهم حاجة صح؟ تصبر بس شوية كده. بعد ما خلصنا وتشطفنا ورخوانا الدنيا، وقال لي بصي بقى، انت لو عشت اي حاجة انا تحت امرك. قلت له انا عاوز منك ايه يا معفن انت؟ اللي انا عملته معاك ده عقاب لجوزي. قال لي ايه؟ قلت له عقاب لجوزي، انا عايزة اتطلق منه، عايزة اتطلق منه. وبصراحة مفيش اي وسيلة تطلقني منه الا اللي احنا عملناه ده. قال لي يعني ايه؟ قلت له يعني انا صورتك، انت مجنونة، انت هبلة، اللي انت عملت ازاي؟ قلت له انا صورتك خلاص كده، واخدت الدليل ان انا عملت كده مع روماني ده، وخدت بعضي ورحت رفعت قضية. المفروض ان جوزي هو اللي يرفع، لا انا عملت كذا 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 كذا. معرفش بقى اللي جاي ده صح ولا غلط، يعني معرفش هو موجود فعلا ولا لا. طب انتوا اتطلقتوا ليه؟ والله حصلت عملية بيني وبين واحد وعايزة اتطلق ومش مرتاحة مع جوزي واللي جوزي لما شاف الفيديو رفع قضية طلاق هو كمان واتطلقنا، وكل واحد راح لحاله. طلقت ليه؟ طلقت ان جوزي ما عندوش ذرة من الرجولة، ما عندوش ذرة من ان يعني من الغيرة عليا. كل فكرته ان انت ليا وللجميع، هو انا مش حابة كده، هو انا مش عايزة كده. اي نعم انا عايزة واحد راجل يخاف عليا ويحميني، ولا عايزة راجل يهني ويعيشني عيشة حلوة بس يهني في وسط الناس وسط المجتمع. ويا فرحة ما تمت بفتى الغراب والدار. الغراب كان السبب في ان صوفيا تروح لجارها، والغراب كان السبب في ان صوفيا تتطلق من جوزها، والغراب كان السبب في ان يحصل الدربكة دي كلها. والغراب ده كان السبب ان احنا صوفيا اتكلمنا على التليجرام وتحكي لي قصتها بالترتيب. كان معكم منى سامي، لو القصة عجبتكم اعملوا له لايك، ولو عندك قصة من النوع ده يا ريت تحكيها لي على التليجرام، سايبه لك رابط التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف. كان معكم منى سامي في قناة قصص منى، سلام.